يلا ميسي، يلا اخويا، يلا ابو تياجو، يلا يلا ابو تياجو، ابو تياجو العبها. اي ابو تياجو، مو حاكيك. اقول لك انت مخبل، هو انا سمعك، هو بالارجنتين واحنا بالعراق. اخويا، انا جاي اشجع من قلبي، واللي يطلع من القلب يوصل للقلب. شجع صارح. يلا يلا ميسي، يلا. ايه، لا، جزاء جزاء، ايه جزاء، الحمد لله. يلا ابو الميس، يلا ابو الميس، يلا اخوي، هيك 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 هيك، كفاكم هيك. انا اقول هذا يضيعها. ضاع شبابك ان شاء الله، شبابك ضاع ان شاء الله، كلك تضيع، كون يبقى بس موبايلك واخذه ابيعه. دباوع عليه، هو وجه واحد راح يشوت جزاء، شوف وجهه شلون مرتبك وهو رايح يشوت الجزاء. مرتبك، مو هو راح يصارح خالتك ومرتبك. ولك هذا ابو الميس زين، هو مغمض، هو مغمض هيك. يلا يلا ابو الميس، يلا يلا يا ايه ضاعت. ليش ابو الميس خويا؟ ليش شاتها حيل حيل، شمرها وين؟ قلت لك هذا يضيعها. لا اخويا لا، هاي شنو هاي؟ هاي منين اجت؟ هاي طابة ميسي وصلت لهنا. ماكو شيء، يعني معقولة الطابة مال ميسي توصل لهنا؟ يا اخويا، مو قلت لك اللي يطلع من القلب يجي للقلب. يا اخي تعوف قلبه، هو شاتها برجله مو بقلبه. خويا، هذا رجليه اهم من قلبه، وحتى لا سامح الله اذا وقف قلبه رجليه ما يوقفن. يا اخي ماكو هيك، هسه حتى لو رجليه وحاديه هم ما توصل الشوطه مالته لهنا. خويا، انت سمعت بالصواريخ شمرت الروسيا على اوكرانيا؟ ايش بيهم؟ شاتوهن برجل ميسي. عشان اقول لك هسه هاي الطوبه تدري اقل شيء بيش تنباع؟ هاي تنباع ب1,000,000 دولار. بويا. اي طبعا، لان هاي تدري ليش؟ لان شايتها ميسي، جاية من رجل ميسي، مرة من عندهن، مرة منهن ميسي، مسح خشمه بكلينس وذب الكلينس، خذوا الكلينس سووا مزاد علني باعوه ب2,000,000 دولار. او صدق؟ اها. اقول لك محمد، على حكيك انا ابوي هم هواي يستخدم الكلينس، يعني هم يجيب له مليون مليونين. اي، مو على اساس ابوك كاسيميرو. اوقف. هذا شوف يا ب1,000,000 دولار هاي جتنا عدله. اي ممنون ابو الميس، ممنون اخويا، هاي ما ابيعها، ما ابيعها تذكار من عندك ابد والله ما ابيعها. اي نعم الله، نعم الله، بعد لو الدريس كم راهن؟ الدريس. حبوبي. ها؟ ابو الطابة طلعت من رجل ميسي وصلت لهنا. تدري هاي الطابة منين؟ منين؟ هاي جت من رجل محمود الحلاق، يلعبون طابة هنا بشارعنا. زين اقول لك هسه هاي هم تجيب 1,000,000 دولار؟ يا طلعت من رجل محمود الحلاق؟ اي. زين نجيب لها خيط وتحديد. هذا الفيديو برعاية شركة العنوان، الوكيل الحصري لقهوة ميزون سميرة معتوق. زين من تجيب لها تخطيط وتخطيط شنو؟ تخطيط شنو؟ هسه هم لو رجليه وحاديه ما توصل طوبته لهنا. خوي الصواريخ اللي شمرت روسيا، روسيا شنو اليوم؟